السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هذا الدرس غنشوفوا كيفاش نديروا الترانسفير ديال التكست اون كولون، وكيفاش نزيدوا لي باج، وكيفاش نديروا لورينتاسيون ديال لي باج اون بيزاج ولا اون بورتري. اذا الغرض غنستعملوا بواحد التكست وغنخدموا هذا الدرس على شكل تمرين. اذا غادي تكون عندنا واحد التكست كيف كتلاحظوا هنا، اي تكست كما فهمت انا ديجا خديت واحد التكست هنا عندنا، و لي كيستيون هنايا كيف كتلاحظوا معايا. Transformez votre texte se trouvant dans la première page en deux colonnes avec une ligne séparatrice et une lettrine pour chaque paragraphe avec une hauteur de 2 lignes. معناه هذا التكست اللي كتشوفوا معايا هنا خاصها تكون en deux colonnes وخاصها تكون ligne séparatrice وخاصها تكون هاد لا لتر تكون كبيره وشاده علينا جوج ديال لي لين. اذا هنا باش نديرو هذه خصنا نسيليكسيونيو لو تكست عندنا كامله كومسا، وغنزيدو لا تاي مثلا لا تاي لا كولور لا بوليس دو فوتر شوا. انا غنحاول ندير لا تاي 14 كومسا لا كولور دو فوتر شوا، وغنمشي لا ميز اون باج اونغلي ميز اون باج اونغلي ميز اون باج، وغندير هنا كاينه لا مارج كاينه اورينتاسيون كاينه كولون. نكليكي على هاد الصغير هنا كولون يخرج لي 1 2 3. حنا بغينا 2 ولكن بغينا لين سيباراتريس، يعني غير ندير 2 غيولي عندي 2. غنمشي لهاد اوتر كولون ونختار 2 ولا 3 ولا غوش ولا دغوات. نختار 2 كولون اللي بغينا لين سيباراتريس كيف كتلاحظوا معايا. خصني نكوشي لي هاد لين سيباراتريس ونضغط على اوكي. لاحظتوا معنا هذا التكست ديالنا ولدنا دو كولون، يعني لا كولون بروميير كولون ولا دوزيام كولون. لاحظتوا معنا وهنا راك كتلاحظوا هنايا يعني كتحل لي فوت هاد اللين عندك شي فوت كتكليكي عليها بوطون دغوات ديال السوري وكتحل. هنا غنجيو لي تخين يعني لا بروميير لين. هنا غنمشيو انسيرسيون هنا كتلاحظوا معايا ديما غنمشي لونغلي انسيرسيون وغنمشي اونغلي انسيرسيون وغنمشي هنا كتلاحظوا معايا هنا ها هو كاين زون دو تكست كاين الوورد ارت كاين اي لي تخين. نكليكي على البروميير فليش هنا دون لو تكست دون لا مارج. هنا غنمشي اوبسيون لي تخين، ديما نحاول نخدم بها اوبسيون لي تخين وغنكليكي ليه دون لو تكست هنا وغنختار ليه لا هوتور 2 ولا 3 ولا 4. غندير 2 لين، يعني هاد الحرف خاص يكون يعني شاد ليا 2 لين ولا بوليس اللي بغيت وندير اوكي ولا ديستونس حتى هي الا بغيت انا نخلي 0 وندير اوكي. لاحظوا معايا شفتوا لاحظوا معايا كان في الاول ها هو شفتوا ولاحظوا معايا كلنا الان مفهوم. نشوفوا لا كيستيون هي 2 لين اجوتي 8 باج، يعني 8 ديال لي باج اللي غنزيد شونجي لورينتاسيون دو 3 باج اون بيزاج. هنا الا بغيت نزيد لي باج شنو كندير؟ كنكليكي مثلا واحد لا باج اي باج كليك فيها ونضغط على لا توش كونترول مع اونطري. زدنا واحد لا باج، حنا غنزيدو 8 ديال لي باج 8 ديال لي باج 1 2 3 4 5 6 7 8. باش نعرفوا بلا زادوا لي باج كنجي هنا لتحت راه كيكون لو نومبر ديال لي باج ها هما شفتوا. هنا عندي انا 10 سيغ 10 المهم هنا ديجا كانوا عندي جوج وزدت 8 هي ولا 10 مفهوم. نشوفوا لا كيستيون الا بغيت مثلا كنت انا في لا باج 10 وبغيت نمشي مباشره لا بروميير باج ولا لا دوزيام باج غنكليكي هنا على هذه شنو غيبان لنا هنا وغنمشي ليها اي باج بغيت. اذا غنمشيو لاباج ديالنا
la troisième page, les rendus orienter le paysage. Là, كاين هنا في la deuxième page. À la troisième page غنكليكي فيها، ولكن هنا بغينا نورينتيها، يعني غنمشي هنا ميزون باج، ها اورينتاسيون، لاحظتوا معايا، ها بورتري، ها بيزاج. هنا في هذه الحالة إلا كليكيت هنا مباشرة كيتورينتاو كاملهم، شفتوا كلهم ولاو لنا. إلا باش نلاحظوها غنمشيو للفيشي وغنمشيو لامبريمي وغيبان لينا ها هما، شفتوا لاحظتوا معنا هنا كيبانوا. إذا حنا بغينا نورينتيو غير لا توازيام باج فقط. نحاول نكتب فيها مثلا واحد الكلمة انفو، ها هي كتبت هنا، حاولت تكتب انفو وغنسيليكسيونيها، نكتب أي كلمة فيها، أي كلمة نسيليكسيونيها بحال هاك، وغنمشي لا ميزون باج وغنمشي هنا لا مارج. المرة ما غاديش نمشي اورينتاسيون، غنكتب بلا مارج، غنكليكي على الفليس صغير ديال لا مارج، ها هو نكليكي على الفليس صغير ديال لا مارج وغنمشي لتحت مارج بيرسوناليزي، وغنجي هنا مباشرة ندير بيزاج، كان عندنا بورتري ندير بيزاج هنايا كيف كتلاحظوا. ها هي أنا كنعاود يعني غنجي لا تروازيام باج غنكتب فيها مثلا انفو، لأن ديجا لقيت أنا لاباج ديالي لقيتها بيزاج، درنا بيزاج ومرجعناش بورتري، هي باش عاود نسيليكسيوني نمشي لا ميزون باج، اونغلي ميزون باج، لا مارج بيرسوناليزي، شفتوها لاحظتوا دابا لقيناها في بورتري. غنكليكي ليه بيزاج وغنهبط لتحت هنا وغنكليكي على هاد الفليش او تكست سيليكسيوني، غنختار ليه او تكست سيليكسيوني، يعني طبق لي على هذيك لاباج وحدها وندير اوكي. ولاحظوا معايا شوفوا الفرق بين هذا، شوف هاد لاباج اللي فوق ها هي بورتري، هذه بيزاج يعني مايله، الا هبطت الاخرى ما كنلقاهاش بحالها، شفتوها يعني فهمتوا. هنا يمكن لك تحيد هاد لاباج. نجيو لا كيسيون اللي تابعها. هنا بعد ما عرفنا كيفاش كنورينتيو لاباج، هنايا انسيري لو مو configuration on filet avec une taille, auto, couleur, rouge, police de votre choix et disposition diagonale. يعني هنا غندير هاد لا configuration، ها هي configuration، هيا ناخدها نمشي لانسيرسيون، les onglets insertion, création، onglet insertion création، وغنمشي هنا ها هما لاحظتوا معايا كاينه فيلينغون، كاينه كولو دو باج، كاينه بوردير اللي غنخدموا بها مازال، وغنكليكي على هاد الفليش ها هي فيلينغون، كليكي ليه ننتظر حتى كيتيليشارجاو ليا ها هما، وغنحاول ما امكن نخدم بفيلينغون بيرسوناليزي ها هي، وغنحاول نخدم بتكست ها هي بوطون دوبسيون، غنكليكي على تكست وهاد بغيون نمسحها ونكتب فيها لا كونفيغوراسيون، يعني نحاول تخرجها وندير فيها لا تاي اوتو، كولور اللي قلنا روج، يعني ممكن دير اي كولور اللي بغيتي، دياغونال ونضغط على اوكي، ممكن لك تاخذ اي كولور ونشوف شنو غيتبان. شتي لا كونفيغوراسيون فين ولات، شفتوها، وهنا راه غتطبق على كاع لي باج. نشوفوا لي باج الاخرين، هنا فين كاينه لا كيستيون، ها هي لي كيستيون عفوا، هنا الاخرى كلهم كيولي فيهم، لاحظتوا يعني ممكن تاخذ اي سميه. نجيو هنا
La quatrième question, donnez une couleur de votre choix à la page. يعني بحال الكولور اللي درت هنا. Ajouter les bordures les bordures de page puis appliquer un motif de votre choix. يعني هنا لا يمكن لنا نبقاو مثلا في onglet création ونديروا واحد الكولور ديال لا باج. هو كولور دو باج. هو تلاحظوا معايا هنا كتغير الكولور اللي بغيتي الكولور دو باج. هو الكولور اللي درتي راه ممكن تغير. هو كولور دو باج. هاد الفليش ممكن نخدم بموتيف اي تكستير. هو تكستير ويعطينا هادو. ممكن نختار اي كولور يعني دو فوتر شوا يعني على حسب لو شوا ديالك. ممكن ناخذ هذا ناخذ هذاك اللي كنت خدام به في الاول. هو وندير اوكي. يعني تغير لي الكولور ديال لاباج. هنا ممكن ندير لي بوردير دو باج. ها هما بوردير دو باج. هما نفس الشيء. ممكن ناخذ هذا اونكادري. ضروري ندير اونكادرومون ونختار اي ستيل ديال لي تري. لي ستيل ديال التري كولور ديالو يعني اي كولور اللي بغيت ندير الكولور. لارجور يعني السمك ديالو باش يبان لينا وندير اوكي. ها هو لاحظتوا يعني ولا الاطار بغدي هو الاطار ديال التكست ديال عفوا ديال لاباج. ممكن نعاود ممكن ندير بوردير هنا ونمشي لهذه موتيف. شتوها موتيف تكليكي ونختار ليه الشكل اللي بغيت هنا. لاحظتوا راه كاين يعني لي ستيل ما ديال لي موتيف. اختار اي موتيف اللي بغيتي. باغ اكزومبل غنختار انا هذا وندير اوكي. ها هو لاحظتوا. ولا بغيت نتحكم فيه يعني في الكولور ديالو ولا لاغجور ديالو. ها هما نشونجي ليه لا كولور. بغيت مثلا كان روج ندير هنا جون مثلا. نجي هنا لاغجور نتحكم فيه كي بغيت. يعني هنا بعض المرات الا كان عندك هاد البوغدير وصل لك لو التكست ديالك وندير اوكي. ها هو لاحظتوا راه غيجي لنا كاملهم. هنا عندنا 10 انا خليت 15 وانتم ديروا فيه 10 ديروا فيه على حسب لو شوا ديالكم. وهاد لاباج ديما هي بقات اورينتي. شتو لاحظتوا معايا هنا ام اس وورد يعني راه داير البي دو باج اللي ديجا شرحناه في الدرس السابق. وحتى لهنا يعني نتمنى اننا نكونوا فدناكم في هذا الدرس ان شاء الله باذن الله. ولا هنا يعني غنكملوا درس اخر اللي غنشوف فيه لا كرياسيون مازال ديال لي طابلو ديال لي غراف يعني مجموعه ديال لي زيكزيرسيس. كذلك غنشوفوا يعني دروس يعني مازال عندنا سلسله ديال الدروس ديال الوورد ان شاء الله باذن الله. والى هنا استودعكم الله والى درس جديد ان شاء الله.